برشا منكم يجيو يسألوني ويقولوا لي كوتش، أنا مانيش مغروم بالقراية، ماذا بيا لو كان نقرأ كتب؟ أما في ساعة نقلق وما نكملش. بديش تنصحني يا كوتش نبدأ نقرأ كتب؟ شنو ما الكتب اللي تنجم تشدني أو ميم طون ما نقلقش وأنا نقرأ؟ به أنا لهنا نجم نجاوبك ونقولك أنه أول حاجة أي عادة جديدة سي امبورطون أنك تدخلها في حياتك، أنك تبداها بشوية. ما تنجمش اليوم أنت تقوم 10 متاع الصباح ولا 11 متاع الصباح دانكو يلزمك تقوم 6 متاع الصباح، ماهيش لوجيك. سي امبورطون أنك أنت تسنس روحك بشوية بشوية أنك تقرأ الكتب وتكون متيقن ومؤمن 100% أنه الحاجة هذيك باش تخليك أنت تتقدم، باش تخليك أنت تتغير، باش تخليك أنت تتبدل نحو الأفضل. شنو ما باغمي الكتب اللي تنجم اليوم تقراهم وكيفاش نقسم الكتاب متاعي؟ اكيد باش تبدا مش بكتاب فيه 300 صفحه ولا 400 صفحه، باش تبدا بكتاب صغير نقولوا احنا ما يتعداش ل 100 صفحه، وتقسم هيك الكتاب هذاك نقولوا احنا مثلا على شهر. قولوا مثلا كتاب فيه 60 صفحه، باش تقسموا انت على شهر قديش تطيح لك؟ 60 على 30 يتيحوا لك صفحتين في الشهر، في النهار، سامحوني، صفحتين في النهار. الصفحتين هذوكم اللي انت باش تقراهم، اولا حاول انك انت ما تقراش اقل منهم. باغ كونطخ تنجم تقرا اكثر، يعني المينيموم نتاعك باش يكون صفحتين في النهار، وتختار كتاب اتيرون بارابور ا ان تيم انت تحبه، مش ممل. باهي نمشيو في مجال تطوير الذات. كوتش انا نحب نطور ذاتي، كوتش انا نحب نحسن من روحي، كوتش ننصحكم فرانشمون كبدايات كيما نقولوا احنا دي ديبوتون انكم تبداو تقراو كتب نتاع سلسله ابراهيم الفقيه، اللي هي كتب معناتها قصيره صغيره ما تتعديش ل 100 صفحه، وتنجم بارابور سا تقسم النومبر دو باج نتاعك اللي باش تقراها على شهر بالنهار. وهكاك تبدا استراتيجي نتاع التخطيط الاستراتيجي، كيفاش تقسم التاش نتاع ان موا الى دي تاش كوتيديان. به خلينا نعطيكم مثال على الكتب parmi الكتب اللي نجموا انت en tant que débutant في مجال تطوير الذات، والا كشخص تحب تكون عندك مرجع ترجع له اشاك فوا. شنو ما الكتب اللي تنجم تقراهم وشنو الكتاب اللي تنجم تبدا به؟ خاطر فينالمون الكتب راهم موجودين. اولا كان باش تشريه من المكتبه راهم رخاص ما همش غاليين، وحتى لو كان باش تبدا تقرا البي دي اف وتسنس روحك بك العاده هذيك، راهو تو لي ليفر موجودين سور انترنت وتنجموا تلقاوهم ا جوجل. parmi الكتب اللي كيمون اتيري وننصح به اي شخص باش يبدا يقراه من الاول ويبدا معناتها ينجم يسهل له برشا حاجات وينجم يتيريه وينجم يبدا بالتطبيق نتاع الكتاب هذاك، هو الكتاب نتاع ابراهيم الفقيه، البرمجة اللغوية العصبية، NLP, la programmation neurolinguistique, the neurolinguistic programming، اللي هو كتاب فيه أببري 100 صفحة ويش. باهي تنجم تقسم كيما قلت لكم على استراتيجي كيفاش تقسم، وفيه كيما نقولوا احنا من أقوى لي فورماسيون اللي هما مطلوبين برشا في مجال تطوير الذات والتنميه البشريه، في لي سوفت سكيلز، يستحقوا حتى في لي سوسيتي في لي ريكروتمون كيشوفوك بون قاري بي ان ال سي بيان، حاجه مزيانه برشا، وتكون عندك فافور بارابور للعباد الاخرين. بيان سور اذا تحب من الاول تو كومونس ا انفستير في تو سكي وظيفه، وحتى لو كان ماكش في وظيفه تسهل لك برشا المعاملات نتاعك، تخليك تفهم روحك، تفهم شنية هي العادات والحاجات اللي احنا عاملت لنا دي بلوك في حياتنا ومش مخليتنا احنا نقدموا. خاطر اكيد اي سيتواسيون انت فيها اليوم راهي مربوطة بك انت وانت سبب فيها، مش ما سبب فيها اكس واي وزد، انت المسؤول على كل حاجة تصير. برمي الحاجات الأخرى اللي موجودة في الكتاب متاع البرمجة اللغوية العصبية لإبراهيم الفقيه، هو الكتاب هذا نزيد نعاود نحطه مرة أخرى، أنه الكتاب هذا حتى لو كان أنت خاطر برشا يعرفوني ويتبعوا فيا قارين لا فورماسيون تاع البروغراماسيون نيورولينغويستيك، يعاونك الكتاب هذا أنك ديما ترجع له كريفيرونس.
خاطر صحيح احنا نقراو فورماسيون وناخذوا لو ديبلوم فيها اتسيتيرا. افيك سا سي امبورطون ان يكون عندك ريفيرونس شاك فوا. سهل برشا، هو كتاب صغير على الاخر، تدخل للفهرس شنو هي الحاجه اللي انت تستحق لها ترجع لها اون طونك ريفيرونسيال. باهي باش نعطيكم بريفينغ صغرون على الكتاب هذايا باش يخليكم تجذبوا عليه برشا، وكل واحد معناتها انكم تحاولوا باش تقراوه. فما بارتي في المعاملات مع الاشخاص مع الاخر. بيان سور انت باش تعرف تتعامل مع الاخر، سي امبورطون انك تعرف روحك وتعرف انت شخصيتك شنية. دونك في الكتاب هذا يقول انه فما 3 انماط شخصيه، 3 بيرسوناليتي. يعني فما شخصيه سمعيه، شخصيه بصريه، وشخصيه حسيه. هيك نبداو بالشخصيه البصريه. الشخصيه البصريه هو الانسان اللي كي يحكي معاك فيس تو فيس، يحكي معاك ويغزر لك في عينيك، يحكي معاك بالحركات، يحكي معاك بيديك، يحكي معاك يبداش يكتب لك في ميساج يقول لك اغزر لي شو، يحكي بالافعال نتاع الابصار. اوكي. شنو هي الخاصيه نتاع الشخص هذا؟ انه كي يبدا يحكي بزربه، يحكي يغزر لك في عينيك، يحاول انه كي يحكي معاك وانت مقابله يبعد عليك شويه باش يكون ينجم يراك كامل كشخص. كي يبدا يمشي في الشارع باغ اكزومبل خطواته سريعه. الشخص هذايا زاد كيف في معاملاته معاك، معناتها كي يبدا يحكي معاك يبدا ديريكت معاك اتسيتيرا. بالنسبه للشخص السمعي تويكا، هو شخص كي يحكي معاك يطبس راسه، با فورسيمون يطبس راسه، اما ما يغزرلكش في عينيك، بلوتو يبدا مدلك وذنيك وهو يسمعك. باغفوا نجمو نلقاو شخص سمعي مع شخص بصري ويبداو ماهوش فاهمين رواحهم. يبدا الشخص البصري كي يحكي معاك يغزرلك في عينيك، وما قدامه شخص سمعي، افيك سا الشخص السمعي هذاك مطبس راسه ومركز معاك ويسمع فيك، والشخص البصري تلقاه يقوله يا ولدي اغزر لي نحكي معاك، يقول له الاخر يا ولدي والله نسمع فيك ومركز معاك على الاخر، نسمع فيك بوذنيا مش بعينيا. هنا كي توصل انت تفهم الشخص على انه هذاك النمط الشخصي نتاعو ومش قله احترامه الا قله تربيه، تزيد انت تعطي اكثر ما عندك وهو يزيد يركز معاك ما اكثر. اوكي. خاطر ساعات الديفيرونس نتاعنا والفرق بين الاشخاص يخلينا احنا en tant que personne ما نفهموش عباد اخرين وما نفهموش كيفاش الميساج نوصلوه لشخص اخر. دونك سي امبورطون ان احنا نفهموا الطرف المقابل. نرجعوا للسمعي. بالنسبه للشخص السمعي هو شخص يحكي بشويه، صوته جينيرالمون يبدا ايغو هكا خشين شويه، مش ايغو بلوتو، مركز معاك ما يغزرلكش ديريكتومون في عينيك، تلقاه بشويه يسجل يعمل في انغيسترمون ريكورد يبدا يمشي في الشارع يبدا يمشي بشويه ديما. سي امبورطون بور لوي السمع. مثلا il préfère انه هو يسمع لا راديو بلوتو كو انه يتفرج في فيديو ديريكت، ولا حتى كي يبدا يتفرج في فيديو ديريكت يبدا مش مركز برشا مع التصويره مي بلوتو مع الكلام مع السمع. نتعداو تويكا الى الشخص الحسي. الشخص الحسي كله احاسيس ومشاعر، اما نحس بيا كي يبدا يحكي معاك. كيما الشخص السمعي يقول لك اسمعني ركز معايا، الشخص الحسي باش يقول لك حس بيا افهمني، كله احاسيس. كي يبدا يحكي معاك زاده فما توندونس الى بيان سور ما عندوش تو سكي ريليجيو كل شيء، يشدك من يدك يمسك يطبطب عليك حاجه كي من هكا، عنده الاحساس وكل شيء، وكي يقرب لك معناتها كي يحكي معاك ماذا بيك قريب لك لاصقك. كي ناخذوا شخص باغ اكزومبل حسي وشخص بصري، البصري كي يحكي معاك ماذا بيه يكون بعيد عليك باش يراك انت كامل، والشخص الحسي يقرب لك على الاخر. تلقى شخص حسي وشخص بصري كي يحكيوا مع بعضهم، البصري يحب يوخر يراه والاخر يبدا يلصق عليه ويقول لك كو عليا قداش هو لصقه قداش هو لاصق فيا. نو سي با سا، هذاك النمط الشخصي نتاعو، هذيك البيرسوناليتي نتاع الشخص هذايا. اذا نفهموا بعضنا، إذا نفهموا رواحنا احنا شنو ونفهموا الشخص الآخر، شيكون طريقة إنه احنا نوصلوا له المعلومة أسهل برشا برشا. نتصور لهنايا شوقتكم برشا إنكم أنتم باش تقراوه الكتاب هذايا اللي هو نعاود اون تروازيام فوا البرمجة اللغوية العصبية للدكتور إبراهيم الفقيه. الله أعلى وأكبر. شكرا لكم يا جماعة، وملتقانا قريبا. سلام.